هذا اليوم مليء بالحزن أكيد. ما أدري قلب الإمام صاحب الأمر والزمان شلون راح يكون بهذه الليلة وبأي حالة راح يكون. إذا كان أول ليلة من شهر محرم تحزن السماء وينشر قميص الإمام الحسين سلام الله عليه في السماء ملطخا بالدماء، بهذا اليوم ماذا يكون في السماء؟ الله وحده العالم. في هذا اليوم يقف إمامنا الحسين سلام الله عليه بين الجموع وينادي: ألا من معين يعيننا. فدوى روح لك أبو علي، هاي شيعتك وخدامك اليوم ناصبين المآتم عليك بالبيوت، بالمواكب، بالشوارع، كلها حزن عليك. يقف الإمام الحسين سلام الله عليه بباب المخيم، والنساء تسمع والأطفال يسمعون، ينادي: ألا من ناصر ينصرنا. ماكو جواب للحسين. أبو فاضل على المشرع، القاسم مستشهد، الأكبر، أبناء عمومته، أصحابه، ما وياه بس النساء. يقف الغريب ينادي: ألا من ذاب يذب عن حرم رسول الله. ترى كلام موجع هذا، كلام مؤلم، ماكو جواب. النوب التفت صاح: من ذا يقدم للجواد ولامتي، من ذا يقدم للجواد ولامتي، والصحب صرعى والنصير قليل. من يقدم لجوادي؟ من يساعدني؟ شو يقول الشاعر؟ يقول: فأتته زينب بالجواد تقوده، والدمع من ذكر الفراق يسيل. وتقول قد قطعت قلبي يا أخي. سيدتي الحسين مو بس قطع قلبك، قطع حتى قلوبنا احنا من الحزن هذا. وتقول قد قطعت قلبي يا أخي، حزنا فيا ليت الجبال تزول. فلمن تنادي والحماة على الثرى، الصرعى ومنهم لا يبل غليل. ما في الخيام وقد تفانى أهلها، إلا نساء ولهن وعليل. أرأيت أختا قدمت لشقيقها فرس المنون ولا حما وكفيل. بعد شي يوصف الشاعر، يقول: فتبادرت منه الدموع وقال: يا أختاه صبرا فالمصاب جليل. فقالت وبكت: يا ابن أمي ليس لي وعليك ما الصبر الجميل جميل، يا نور عيني يا حشاشة مهجتي، من للنساء الضائعات دليل. ورنت إلى نحو الخيام بعولة عظمى تصب الدمع وهي تقول. صاح زينب. قوموا إلى التوديع إن أخي دعا بجواده إن الفراق طويل. فخرجن ربات الخدور عواثرا وغدت لها حول الحسين عويل. صاح حسين للتوديع قوما مثل سرب القطا قاما يحوم. أنقل لك الصورة بعد أن نادى الحسين إلى التوديع. زينب مولاتي جمعت العلويات بخيمة. دخل الحسين على العلويات، سلم على أخواته على بناته. هنا الإمام الحسين شاف العائلة بذيك الحالة، منو بعده راح يكون لهاي العائلة؟ صاح الحسين زينب الله الله بعيالي. بكت الحوراء زينب تقول له أنا بعيني لباري لك عيالك وانا بدمعي لسكت لك اطفالك يا ابن امي. هنا بكى الامام الحسين، سالت دموعه، صاحت زينب اسكتين اسكتن، قام يبكي حسين لا تصيرن علي لما والله خلي وداع كان بهداي وممنوع البكي يمه. ودع الحسين عائلته، التفت الى اخته زينب، ويا زينب العزيزه سكينه ما اشوفها ويا العائله، ارد اودعها. اشارت اليه ابو علي ذيك المخليه راسها بين ركبتيها ذيك بنيتك سكينه. ودعها ابو علي. اجى الامام الحسين شاف سكينه مخليه راسها بين ركبتيها، راحت تودع ابوها. قبل ساعه ودعت اخوانها، قبل لحظات ودعت عبد الله الرضيع ورجعوه مذبوح من الوريد الى الوريد. قبل ساعه ودعت ابو فاضل. ما بقى بس الحسين، والحسين عزيز على قلبها ابوها. مخليه راسها بين ركبتيها تقول بويا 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 لو غاب لو غاب لو غاب الابو شيعة ومض مكانه. والله لو غاب الابو شيعة ومض مكانه مكانه وما حد مثل طيبه وحنانه. جلس الحسين عند بنته سكينة، رفعت راسها ابو علي هذا ابوي الحسين، هذا عزيز قلبي. ضم الحسين شبقه لبنيته، خلاها على صدره. بني سكينة اهدئي، تعزي بعزاء الله، تحملي اصبري بنيتي، الآن أنا موجود، بعد ساعات تسبن، بعد ساعات تسلبن، أريدك تديرين بالك على أختك رقية، عمتك زينب تساعديها. قالت لأبويا يا حسين عندي طلب وياك أبو علي، عندي طلب منك بويا، لا تخيبني. قولي بنيتي شنو تردين؟ قالت لأبويا اجلسني بحجرك، خليني أقعد بحضنك بويا. أجلسها بحجره. بعد شنو تريدين بنيتي؟ قالت لأبويا امسح على راسي مثل ما يمسحون على رؤوس الايتام. بنيتي ليش تردين هالشكل؟ قالت أبا الآن أنت عندي، بعد ساعة وين تكون يا أبو علي؟ فعلا الإمام الحسين خلى ايده على راس بنيته سكينة، مسح على راسها. من مسح على راسها صاحت خيمة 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 الأبو يا ناس خيمة. إذا تريد تبكي ابكي عم، اليوم يوم البواكي، ماكو فشلة اليوم ما حد يبكي بينا، يشوفه ابنه يشوفه أخوه، يشوفك الزهرة. صاحت خيمة يا خيمة، يقولون الأبو يا ناس. خيمة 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 يفي على بناته وحريمه. يا ابويا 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 انا يا والدي والله عظيمة اصير من زغريتي. راد يروح الحسين للمعركة، امتطى جواده، مشى خطوات، وإذا بطفلة صغيرة تنادي أبا حسين. وقف الحسين، التفت، وإذا بنيت رقية. ها بنيتي شو تريدين؟ قالت أبا إني عطشانة. بويا عطشانة، ما عندك ما يا أبو علي؟ قلبي تفطر من العطش بويا. قال بني هل أخبرت أحد بعطشك؟ قالت بلى، أخبرت عمي العباس وذهب ولم يعود. بكى الحسين قال وغربتنا بعدك أبا الفضل. ابنيتي أنا رايح لعمك العباس أخبره. يقصد الإمام الحسين أنه رايح يستشهد، رايح ينقتل. شنو قالت له رقية؟ قالت أبا ما عندي طاقة أتحمل تروح وترجع، أخذني وياك لعمي العباس. صاح الحسين زينب، ياخذ رقية يا زينب، قطعت نيات قلبي. اجت مولاة زينب، شافت منظر يبكي السماء، شافت رقية متعلقة بالحسين، مخية ايديها على رقبة الحسين، متشلبة بأبوها الحسين، لا ترضى تعوف أبوها الحسين. صاح زينب يبتشون يبتشون يا خويا يتامكم والله يبتشون. حسين يا خويا يتامكم والله يبتشون، ويفسرون الصخر لما يونوا. ذهب الحسين إلى المعركة. أنتم عرب، أنتم أهل غيرة، الإنسان من يريد له ناصر لازم واحد يفزع له، حتى لو كان غريب ووحيد يتناخوله. لكن الحسين لما نادى ألا من ناصر ينصرنا، شنو صار؟ يقولون وحدة من نساء الأنصار حملت عمود بيدها وخرجت خلف الحسين، الثانية حملت حجر وخرجت خلف الحسين. طلعت نساء كبار، هاي اللي شايله حجر، هاي اللي شايله عصا، ذيك اللي شايله عمود. صاحا لبيك أبا عبد الله، لكن اكو نعي يفجع القلب. صاحت العذر منك يا رئيسان، فزعنا لك من الخيم نسوان. حسين العذر منك يا رئيسان، فزعنا لك من الخيم نسوان. من عادة الياقع بالاكوان يسجون ما ينشان عطشان. راح الحسين للمعركة. العلامة الحسين يريد يبشر عياله ويطمنهم انه عدل. شي يسوي؟ كل ما يروح للحروب يشد على الناس ويرجع يقف بباب الخيمة ينادي اني الحسين بن علي آليت الا انثني. النساء من تسمع صوت الحسين تطمئن شوية، تبرد قلوبها. مرة شنو يسوي الإمام الحسين؟ يخلي همهمة المهر عالي، يعني صوت المهر يخليه عالي. النساء من تسمع صوت المهر تطمئن، تقول الحسين موجود بعد عدل. مرة من المرات رجع المهر إلى المخيم، خرجت الحوراء زينب ظنها أن الحسين قد رجع كالعادة. خرجت زينب وإذا بالمهر خالي. صاحت أنا بخيمتي وحاير أذهاني، ولن المهر خالي لفاني لفاني، من رخصة السادة تقول جعبت الزلم من غير واني. يا حسين ما واحد رعاني رعاني. صاح زينب وين ابو علي؟ راحت الى الامام السجاد، عمه ماذا اصنع؟ قال عمه انظري الى ابي. خرجت زينب وقفت على التل، يقول الشاعر من هجمة خيول العدا ولحدود المخيم دنات، طلعت عقيلة حيدر زينب على التل وجبت، صاحت يا ابو اليمه عادل لا روحك الطيبه ظهرت. ابو علي اخويا ان كانك حي تحوض الحق ترى سكيانا انولد، لما نسمعها ابن النفيل بيه الحمية شرعبت، قاموا على وجهه وقع حسين. أين الصارخون حسين؟ من قلبك قولها، إذا مو بلسانك قولها بقلبك حسين يا حسين. هنا الحسين كأنما صاح يا زينب ارجعي للمخيم. أريد أقرأ لك ذن الأبيات المؤلمات. تقول وتقربت لي وتقربت لي، سمعت يون وتقربت لي، أنا ولقيت الولي. ايش لقيتي مولاتي؟ متوسد ايدي ولقيت 1900 جرح بي، اشدن يا جرح يا جرح خلي يا ابو علي يا ابن امي. جلست زينب عند الحسين، عزيز قلبها الحسين. شنو سوت؟ شافت الشمس حارة تأذي أخوها الحسين، شنو سوت؟ بعبايتها فيت للحسين هالشكيل ها عن الشميس. تقول جيتك والقلب بيت لعب النار، خويا وما تانيت يسكن عجل غبار، لقيتك على الرمل وادر الرمل حار. الحسين سوى وسادة من الرمل وخلى خده عليها، لما حس ببرودة الظل فتح عينه، من اللي وقف أمام الشمس؟ من الذي حال بيني وبين أمر ربي؟ قالت له أبو علي أنا أختك زينب، وصيت من يا حسين بينا، لو فزعت الوادم علينا احنا حرم غايب ولينا، يضربونا ونشقف بدينا، ابو علي من لنا بعدك؟ اوصاها الحسين، كلمها الحسين، لكن الحسين ضعف بعد ما عنده قدرة. هذا السهم اللي دخل من صدر الحسين سلام الله عليه وخرج من ظهر الحسين، هواي أذى الحسين، هواي نزف دم الحسين، بعد ما يقدر حتى يتكلم. زينب مولاتي شافت الحسين يحرك شفافه، شفافه تتحرك، عرفت انه الحسين يتكلم بس ما عنده قدرة. اقتربت من الحسين واذا بالحسين تكلم بكلمات. تردون تعرفون شنو قال الحسين؟ راح اقرأ لك ذن الابيات وانت تعرف. لما زينب سمعت الحسين شنو قال، لطمت على رأسها، وقفت على طولها، صاحت عطشان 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 اخي يا مسلمي، يا نايس درب المشرعة منين، انا بعيني لجيب الماي لحسين. بويا يا علي عن كربلاء قل لي غبت وياك، فزعة وفرد فزعة على حسين. يلا هناك شافت عمر بن سعد واقف أمامها، قالت أي عمر أيقتل الحسين وأنت تنظر إليه؟ يقال يقولون أرباب المنابر بذيك اللحظات عمر بن سعد ما تحمل، بكى، ولكن أشاح بوجهه عن زينب، يعني دار وجهه عن زينب. وشنو قال؟ قال يا قوم أريح الرجل أريح الرجل. تعرفون شنو معناتها؟ يعني معناتها اقتلوا الحسين. نزلت الرجال على الحسين، هذا يضربه بسيفه أن يصارخون وحسينا، هذا يطعنه برمحه، أين المنادون وغريبا. هذا يضربه بحجر، هذا يضربه بسهم، وزينب واقفة أمامه صاحت مالك معين، مالك معين، الله يعينك مالك معين، خويا مالك معين، مالك معين، وقامك على الغبرة مطاعي. أنا منين أجيبك يا علي منين، بويا فزعة وفرد فزعة على حسين يا أبوي. إيه، ويقتل الحسين وتسبى العائلة. مثل هيك ساعات، مثل هيك لحظات، مولاتي زينب بعد صلاة المغرب أمنت على العائلة. مو أمنت على العائلة معناتها اطمئنت، لا، يعني هدأت، لمت العائلة، لمت الأطفال، لمت النساء بخيمة. هاي الخيمة عمر بن سعد أمر أن تنصب لهم بتلك الليلة. فمولاتي زينب لما أمنت العائلة وجمعت العائلة، اجت السكينة وأم كلثوم قالت لهم أنا راح أروح للحسين، ما دام الليل جن خل أروح أشوف ابن أم شلون حاله، أشوف الحسين بيا وضيع. أم سالميسة وهالصار لي غروب، وما أدري بخي وقع يا صوب، قالوا عالتروب عالوجه ما أقلوب، وقالوا سلبوه وما علي ثوب. مسكينة قالت لها عم زينب وين تلقين الحسين بهذا الليل؟ أم كلثوم قالت لها شعندك طالعة بهالليل تمشين، إذا لي حسين هو اش ظل بحسين، اش عندك طالعة بهالليل تمشين، إذا لي حسين هو اش ظل بحسين، المن طالعة اش تلقين منه يا زينب والحوافر طشرن، أخاف أن ما تعرفينه وتتيهين. قالت لا أنا أعرف أخوي الحسين، أنا أدري بالحسين غيور ما يقصر وياي إذا نخيته، علم الحزن من شلشل الليل طلعت تعثر بالمشاتيل، المشاتيل تدور على اخوها السحقة الخيل يا اخويا. اجت بين القتلى زينب شلون تعرف الحسين والخيل طحنت ضلوعه، شلون تعرف الحسين وهو جثة سليبة، شلون تعرف الحسين وهو جثة ما بيها راس. بعد إذا تقولون ثياب الحسين تدرون إن ثياب الحسين مسلوبة. زينب وقفت بين القتلى، يلا ويا زينب نادت حبيبي حسين، من قلبك قوله حبيبي حسين، يا حسين حبيبي حسين. هنا تحرك جسد الحسين كأنما يقلها يا زينب آل الحسين، فاح عطر الزهراء من جسد الحسين. زينب عرفت هذا الحسين، تقل له لحقتك على ريحة الخوة، ولا تقول ما عندك مروة. شكو يا زينب؟ تقل له خويا خويا واخبرك بالشمر بينا ايش سوى، صوت علمتوني تلوى يا ابن امي. خويا لا صحت خويا يضربوني، ولا صحت بويا يشتموني، انا نخيت اخوتي وما نخوني، يا اهل الحمية ما تجوني. شنو سوت؟ قعدت يم الحسين، مسحت الدم، مسحت التراب، وخرت الحجارة، وخرت السهام عن الحسين. ابو علي خويا هذا حالك، مو انت عزيز الزهرة، انت مو عزيز رسول الله. اكو كلام قالت زينب نايم نايم اخي شلون نوم، نايم اخي شلون نوم، نوم مذبوح ومسلب هدومه، هو حر الشمس غير رسومه. انتو تعرفون انه المرأة اذا طاحت بشدة تريد واحد يساعدها، واكثر شخص يكون قريب الها من امها. هالشكل زينب شافت الحسين بذيك الحالة ما تحملت، رادت واحد يساعدها، توجهت لصوب المدينة، صاحت تعالي تعالي يا ام حسن، يا يمه تعالي، يمه تعالي وشوف كربلا ايش سوت بحالي يا يمه. يمه انا حرمه حرمه وغريبه بغير والي. كانما اجت سواده من صوب المدينه، لكن هاي السواده ايدها على ظهرها محدودبه الظهر، اي وما تلطم على صدرها، هاي السواده تلطم على راسها. زينب خافت قالت منو هذا الجايب هذا الليل، اني مسلبه. يا سواده شمري وابتعدي عنا، ما بقي شيء حتى تسلبيه. يا سواده ارحمي وحدتي في هذا المصر، ارحمي وحدتي في هذا الغربة، ارحمي وحدتي في هذا المكان، أنا زينب ابنة علي. يا سواده ابتعدي عنا، إن أتيت إلى تسليبي فأنا مسلبة، وإن أتيت إلى ترويعي فأنا مروعة. وإذا بتلك السوادة تقول أنا الوالدة، أنا الوالدة يا حسين يا ابني. يا زهراء هسه إذا عندك حاجة، إذا عندك مريض، استغل هاي الفرصة، اطلبها من الزهراء. أنا الوالدة يا حسين يا ابني، يمه يا ريت يا ريت ذبحك ذبحني، والله واسين واسين على ابني اللي تحبني، 3 ايام متوسد التربة. صاحت زينب يمه يا مكسورة الضلع انت موجودة، يمه يمه تشوفينا تشوفينا، ردتك يا يمه تشوفينا، ساعة الظل وحدة ولينا، قطعة ورقبته وعينه لينا يا يمه. يمه ومن مات من مات ما حد غمض عينه. صاحت مو بعيدة مو بعيدة، أنا يمك يا زينب مو بعيدة، وشفت حسين من حزة وريدة. الله يوفقكم، الله يوفقكم بحق الحسين وأنتم تحيون هذه الليلة هالموقفين، واسألكم الدعاء. يقولون زينب بينما هي مشتغلة بعزاء الحسين، وإذا تسمع عند جسد الإمام الحسين أكو أنين وبكاء. إيه إن شاء الله. يقولون تسمع صوت أنين وبكاء عند جسد الحسين. التفتت مولاتي زينب، منو جاية بهالليل للحسين؟ يا هي اللي جاية بهالليل للحسين. التفتت زينب وإذا بالرباب أم الرضيع. أبو حسن يقول اذكر الفواطم، الفواطم يأذن عم، راح أقرأ لكم كل واحدة أقرأ لها بيت. يقولون هنا مولاتي زينب شافت الرباب يم الحسين قاعدة، قالت له أبو علي أنا شربت الماي، لكن من شربت الماي صدري ألمني، صار وقت الرضاعة مال عبد الله الرضيع. وين وليدي يا أبو علي؟ حسين طفل من صدري أخذته وين عبد الله دفنته، حل رضاعة وما رضاعته، قالوا انقطعت رقبته. أذكر لك موقف هاي مال قالوا انقطعت رقبته. بعد صاحت حسين أنا الوالدة المفجوع قلبي، وعلى وليد على طول اليوم أربي. أريد ابني أبو علي، أريد أرضعه وقت رضاعته. صاحت دللال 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 الولد يا ابني يا غالي، يما دللال أنا برباك سهرت الليالي الليالي، أهزن بالمهد والمهد خالي. زينب بين ما سكت بالرباب، بين ما مشتغلة مع الإمام الحسين، ها هناك وتسمع صوت وراها، اكو آثار أقدام، لكن آثار الأقدام شكلهن مال طفلة صغيرة مو مال مرة كبيرة. التفتت زينب وإذا وحدة من فواطم الحسين، وحدة من بنيات الحسين، وحدة من الزغيرات بنيات الحسين، اجت إلمن؟ اجت لأبوها الحسين. زينب وخرت عن جسد الحسين، قالت لها ها عمة فاطمة شنو تردين؟ قالت لها عمة عندي كلام ويا أبوي. قولي بنيتي ايش تردين ويا أبوك؟ أول ما اجت هاي الطفلة شنو سوت؟ أول ما رمت بنفسها على صدر الحسين، صاحت هيبة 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 الأبو اسمه شحلاته، والله ويفي على عياله وبناته. قولي بنيتي ايش عندك ويا أبوك؟ عمة زينب أنا عندي كلام ويا الحسين خاص. هاي الطفلة تبين سامعت لها كلمة من الجيش، قالت أبا يا حسين سمعت الجنود يقولون غدا نأخذ بنات الحسين سبايا، أبويا وين نروح باكر ما ندري يا أبو علي. أبويا قالوا باكر ياخذونا سبايا، باكر ياخذونا وسار أبويا جفوف صغار ما تحمل حبال يا أبويا. بويا جفوف صغير ما تحمل حبايل، وون عليك ونت فزر الجبال يا ابوي. بويا حد الضعن شو حمل وشال، ايه حد الضعن شو حمل وشال. الروح يم أم الأكبر، أم الأكبر يقولون بذيك الليلة ما نامت، مخلية راسها بين ركبتيها تلطم على راسها، تقول له تانيتك عمر يا ابني، وعد أيام من تكبر عيوني تعاين طولك، وعيد يصير من تحضر. الولد هواي عزيز عمي، ماكو أعز من البزر والله العلي العظيم. إذا انجرح أنت ما تنام الليل. شلون وليلة شافت ابنها مقطعي تقطعها، صاحت اثاري اثاري اثار الولد مو مقسوم، وانا سنين ربيت والله ولا ادري ابن دي يروح ابن بقلبي ضميت. ايدك على صدرك وانت قاعد. وحسينا وحسين وحسينا وحسين، من على التل تهل دمعة عينها، من على التل تهل دمعة عينها، قالوا اخت حسين تنخى حسينها، قالوا اخت حسين تنخى حسينها، وحسينا وحسين. لا تقصر قولها. وحسينا وحسين، نادته ودموعها تهل جلسها ثلاث مرات فلا رد الجواب، نادته ودموعها تهل جلسها ثلاث مرات فلا رد الجواب، سامت بجده وابو داحي الباب، وبحليب امه وسقط جنينها، وحسينا وحسين يا حسين، وحسينا وحسين. إيه وعمني الغشية ولكن بت لا روح، شاف زينب قاعدة بكترة وتنوح، وعمني الغشية ولكن بت لا روح، شاف زينب قاعدة بكترة وتنوح، قالها زدتيني على جروحي جروح، قالها زدتيني على جروحي جروح، يا اختي يزك مهجتي تشجينها، وحسينا وحسين وحسينا وحسين وحسينا وحسين وحسين. إيه يا اختي رد وامني راعي العيال، يا اختي رد وامني راعي العيال، باري وجعاني وحامي للاطفال، يا اختي رد وامني راعي العيال، باري وجعاني وحامي للاطفال، ناديت عيالك يا بن سبع الرجال، ناديت عيالك يا بن سبع الرجال، سلباها وحرقه وصواوينها، وحسينا وحسين إيه وحسينا وحسين. إيه يا مطوق خالد بطاق الحديد، يا مطوق خالد بطاق الحديد، تحيي باذن الله وتميت ما تريد، شلون ترضى حسين برض الطف وحيد، ونال من كبد الدهر ما ناله، ونال من كبد الدهر. اللهم بفاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها يا الله.